FM، الكلمة ليك. Le vrai one man show، c'est une histoire، حكاية من الاول للاخر. للاخر. وهذاك علاش اللي يخلي المكي وزكيه ما تموتش، لانه فيها حكايه. النكت كي تجمع نكت وتقولهم في stand-up تموت بعد 5 سنين. النكتة انت تحكيها لصاحبك c'est مارقه، ما عادش. ولكن الحكايه، متفقين، النص والحكاية والنكت اللي في وسط الحكاية 20 سنة التالي وقتها فاجئتنا وضحكتنا، قعدت عندها نفس ال réaction. الجيل تبدل، نوعية الاضحاك تبدلت، حتى اللغة تبدلت. يقول لك الاضحاك نتاع ال situation. هو c'est un comique، كما قال لك، c'est un comique de situation. ريت الفرق؟ وانا فهمت الفرق بين العمل اللي يحكي عليه، العمل المسرحي، وما بين stand-up. واحدة نكتة، الاخر نكتة وتموت، والاخر situation، موقف. و quiproquo و quiproquo. Cap FM، الكلمة ليك.